هاي الفيديوهات هي لاشتعالات الغاز السامة. هي فيديوهات من جنوب العراق في المكان الذي أسكن فيه، اللي أشوفه كل يوم من أمام بيتي. شوف هاي الدخانة هسه شغلوا. أنا المريض علي حسين جلود، مرض سرطان بالدم. أنا عايش في منطقة الرمال الشمالية بجانب شركة نفطية بريطانية اللي هي شركة البيبي. وعندما راجعت للدكتور قلت له أنا عايش بهيك منطقة، فقال لي هاي الأشياء سبب رئيسي بهذا المرض. النفط اللي يطلع من منطقتي يغذي الاقتصاد العالمي، يمكن حتى سيارتك تمشي بسببه. خلال الدقائق القادمة راح أخذكم داخل واحد من أكثر الحقول النفطية الملوثة في العالم، المكان اللي قناة BBC عربي دخلت له بالسر من أجل اكتشاف الحقيقة. كم هو سام التلوث في هذه المنطقة؟ هذا راح يتعلقن. ومن هو المسؤول عن تعريض الأطفال الساكنين هنا لخطر الإصابة بالسرطان؟ وما الذي يفعلون بالضبط كي يحاولون إبقاءه سرا؟ نبغى نتورط أنت ضعيف. لما كان عمري 15 سنة أصبت بمرض سرطان الدم، وهو سرطان يسبب مركب البنزين. هاي بيها والله أيام أخي، أيام كارثة. شو شلون صار. دكتور شكري الخبير البيئي المحلي أخبرني أن البنزين يأتي من انبعاثات غاز الشعلات. عندما يتم استخراج النفط، الغاز الطبيعي راح يصعد معاه إلى السطح. طبعا بالإمكان استثمار هذا الغاز لأغراض شتى، ولكننا في العراق نحن نحرق هذا الغاز، وخلال عملية الحرق هذه تنبعث كميات هائلة من المواد الكيميائية السامة المضرة بالصحة، ومن أخطرها مركب البنزين. ما نعرف كمية البنزين في الهواء بالعراق. قناة BBC عربي مع الدكتور شكري يقومون بقياس مستويات التلوث في المناطق القريبة من الحقول النفطية. عينة بول بيه شويه وتجيبه هيك تقريبا نص. اوكي تعال جيب لي بيه شويه وتجيبه حبيبي. وبموافقة الأهالي يقوم الدكتور شكري بجمع عينات أدرار من 52 طفل يعيشون بالقرب من الشعلات لفحص مستويات المواد الكيميائية المرتبطة بالسرطان. ما شاء الله تارس مسلم. دكتور حكي بيناتنا حتى عندنا بالبيت ضامن بعد ذاك تردون. نعم والله. فاطمة عمرها 13 سنة وهي مثلي مصابة بسرطان الدم. قمت بس ما أمشي، رجلي يعني ما أقدر أمشي، أي بقت بس إبرة واحدة وحاطين الدم. هاي شعلات النار نقدر نشوفها من مزرعتنا، يطلع منهم دخان. برجع نكمل هذا المخطط وقاعدين نصفر نطلعت بعدين نقع. هاي شوية حلوة. منطقتنا بوسط أكبر حقل نفطي في العراق، ومع ذلك معدومة من الخدمات، ونحن معزولين عن بقية العالم. هي السيطرة.
حقل الرمال النفطي تديره شركة بيبي البريطانية. يمنعون وصول الباحثين إلى هاي المنطقة حتى ما يشخصون حالات التلوث الموجودة فيه. علي شلونك؟ شلون صحتك؟ هواي عندنا بالمنطقة مصابين، وهواي اكو بيهم متوفى، وهسه اكو بيهم عايشين جاعانين من المرض. واحنا بالمنطقة تحديدا منطقة الرملة ما حد يحكي، بس يحكي يقول لك انا اخاف، والله اخاف يشيلوني. عباس اي عافية، اقعد هنا. عباس قد عمرك عمو؟ ها؟ 16. قد ابو تقريبا؟ ها؟ 5. خلصنا، شكرا لكم. من غير القانون أن يتم حرق الغاز في مسافة أقرب من 10 كيلومتر من المناطق السكنية. كل الأطفال اللي أخذ منهم دكتور شكر العينات هم يعيشون بمسافة أقرب من 10 كيلومتر عن الشعلات. هذه الشعلة تبعد عن بيت فاطمة 1.5 كيلو في حقل النفطي تديره شركة إيني الإيطالية. حياك الله. كيف الحال حجي؟ شلونك؟ شلون صحتك؟ أحوالك؟ الحمد لله. أنتم تشمون غازات هنا في هاي المنطقة؟ دايرة علينا كل هاي النفط. هسه انت قاعد تشوف بعينك، شوف هاي الجو، شوف. اي ما ادري، انا سمعت انه صارت عندكم حالة لبنتك؟ فاطمة صار لها 2 سنين. العام شهر الثاني، بداية الشهر الثاني سخنت ودنا الطبيب فحصل قدمها 3. شنو الاخبار؟ شلونك؟ هاي مو؟ اكو نزل ثاني برجلين؟ فاطمة ما زالت تنتظر متبرع لعملية زراعة النخاع العظم. تحتاج يعني وجود مطابق، والمطابق لازم يكون 100% حتى ترسلها. زين اهو احسن. ايش بيك؟ منين درتي؟ انقذ شفت. زين وقاعد تستجيبين وكل زين هسه قاعدين زوجي. ما زوجي؟ اي قاعد وايد قبل اشوى، قبل بالشهر يدورها مره. هسه قاموا كل يومين، يوم الثالث يدوروا لها، وقامت ما تاكل وخشمها ينزف. قام واحد يحترق، شوف ابنه قدامه مريض مثل واحد مشتعل بنار وما يقدر يطفيه. الشعلات ليس مضرة على صحتنا فقط، أيضا تؤثر على الكوكب بأكمله. إنها تطلق غاز الميثان وثاني أكسيد الكربون، والتي تسبب الاحتباس الحراري. قناة BBC كشفت حجم الغاز اللي يتم حرقه من خلال بيانات الأقمار الاصطناعية. BP's annual report makes it look to investors and the public like its flaring emissions are going down overall. But because it doesn't count emissions from sites where it's not the official operator, those aren't included. This is the case with Rumaila. BP's annual flaring in 2021 across the whole world stood at just 4 million tonnes of CO2e. And that's misleading, because if Rumaila was included in those figures, they will be doubled. BP is concealing the true scale of its flaring emissions from the public and from investors. خلال تصوير BBC وصلت أخبار حزينة عن فاطمة. هذا توفت بي. هذا خير شيء هي وتقول أنا ما أموت، ما أموت أنا. بالمستشفى وشوف جماعة الطفال يموتون ياما، وهي ما لها غلط يعني كلش، يعني بآخر يوم هي يعني قوية. هي مثل كل مرة وياها
بعد أشهر من المراجعات العلمية المستقلة، حصلت BBC والدكتور شكري على نتائج التحاليل ونسب التلوث. صدق كذي؟ If I just look at the benzene data, we're seeing values from 3 up to 9.6 micrograms per meter cubed. And immediately that causes some worry to me. The WHO, for example, it has said that there is no safe level of benzene. The children, they have strikingly high levels of metabolites of PAHs in their urine. From Rumeila, all of the children sampled there have high levels. 70% of the children that you sampled have high levels in their urine. احنا كنا نقصد انه نكشف مركب البنزين اللي موجود بالهواء. بصراحه كانت النسبه مرتفعه. هي معلومه. وهاي مريضه مدة نوديها مرة بطنها مدري شنو، وعندها حصوه وعندها رمل. الحل احنا شو نسوي بهالحاله؟ يعني انا مهمتي انه احذركم، انبهكم، اوعيكم. احنا نعرف، يعني احنا نعرف، هاي كل واحد يعرف هاي الشغلات يعرفها. الدخان هاي النفط هاي مضر، بس الحل شنو؟ نريد الحل. الحل شو راح نسوي يعني؟ حل الا الدوله تسد هذني توكلنا من هنا تسويهن. حقل الرميلة هو تحت إدارة بريتش بتروليوم، وهو المسؤول عن كافة القياسات البيئية والصحية بهذا الحقل. فإذا فعلا هنالك عوامل خطر من هذا الشيء، فبريتش بتروليوم شركة النفط البريطانية مسؤولة عن إدارة هذا الموضوع، وأنا راح أدقق بالموضوع. أنا دائما كل ما أستيقظ أقعد أشوف الحديقة، أسقيها ماي، أداريها، أزرع بيها. بعد يوم واحد من نشر قصتي على قناة BBC، جاء موظف من قبل شركة البيبي وتحدث معي حول وضعه الصحي، فأخبرته بما عانيت بسبب التلوث، وسألته هل من الممكن تعويضي من قبل الشركة، ولكن لم يتواصل معي مرة أخرى.